السلام عليكم. Donc هنا درنا montage d'une cabine de douche، هذه في Beaulieu. Donc هذه donc elle coûte 20500. Donc نوريكم كيف تفتح هذه. Donc c'est cabine de douche italienne accordéon. كي نقولوا accordéon، c'est la forme تاعو، c'est l'accordéon، ما يجيش مكسل. Voilà، donc هذه c'est cabine droite transparente. Donc نفتحها لكم تشوفوها، هاي ليك. Donc toujours y a d'espace باش تدخل. Elle existe en L ولا droite. Donc نغلقوها تشوفوها. Voilà، من ال côté اللي منا فيها l'aimant تكير. Donc ال graissement ب la vaseline. Voilà، نشوفو راي السيد واش يقول. واش رايك شيخ؟ يعني سمعت aimant، وراه l'aimant. L'aimant راه مخبي، راه داخل في هذيك وفي في اسمو وفي la barre هذيك اللي شاده la poignée. D'accord. Voilà. D'accord، OK. عجبتك؟ Ça va، دوكا première vue هادي. Voilà، ومن بعد كي تدوش فيها تبان هكذا. Non، لا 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 لا، je veux dire les défauts on les voit pas. Maintenant. Voilà، تشوفوا من بعد. خاطر c'est nouveau. خلاص معليش وليدك. لا لا لا. معليش وليدك لهنا. كاش ما لقيت من بعد درنا فيديو حطها لنا. ماشي مشكل، ما نصحنيش كاع يدوش فيها. وانت واش رايك؟ والله غير شابه، انا عجبتك. حاجه moderne ما تعاود. Voilà، انا j'espère برك كي دير le test، donc دوش فيها وكلش، تعطينا ال commentaire تاعك. ماشي مشكل. تلقى la vidéo تلقاها في la chaîne. ماشي مشكل. تاع la chaîne تاعنا في la chaîne YouTube، دير commentaire تاعك وقول واش كاين. ماشي مشكل. هكذا شابه professionnelle. الله يسلمك. La finition. الله يسلمك. ما شاء الله. بارك الله فيك، بارك الله فيك. ربي يحفظك. يسلمك. Donc كي تحبوا تشوفوا d'autres vidéos دخلوا la chaîne YouTube BSPVC décoration ولا la page Facebook BSPVC et décoration. ال siège تاعنا جاي في العاشور، كي تحبوا تجوا تشوفوا في ال showroom. Voilà، ال numéro تاعنا 07 70 03 25 21 ولا 07 70 03 25 19. السلام عليكم.